أنا حلست اللي يفتهم رطني ومن الماء من الماء يعرف الهن 7 مرات أجردني أنا عشاقي يحسون أحس بيهم جزء مني وموت أموتا على بالنظرات يبعني والله بعد العمر يسوي ما شاء الله. روح الدروب والله داي معلم على الصدعة يد قلبي. روح الدروب ما مسحوق ما مسحوق وبس المثل يندرني. احاول اضحك ويا الناس بس دموع تفضحني واتبشر متعب من دنياه زغيرك يا شخيب حزني. انا مو سدره برغد امه ياه اللي يهزني ودعتي تنشف لهاتي ودعت تنشف لهاتي من نقول وداعت طاحت من عيوني وادم قدها والله وحاسته